السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. الا كنتوا اول مره كتشوفوا لاشين فانا هند وهذه لاشين ديالي دال ياسمين. مرحبا بكم كاملين. اول حاجه كنبغي نشكركم على التفاعل ديالكم في الفيديوهات الاخيره، شكرا بزاف بزاف لكم. مرحبا بالناس الجدادين اللي انضموا لينا. غادي نبداو ان شاء الله هذا الفيديو هذا اللي فيه بزاف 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 ديال الفائده. غادي تشوفوا معايا بزاف ديال لي زاستيوس اللي كنستخدم في الكوزينه، يعني كنستعملهم. بزاف ديال الاشياء اللي كنرميوها، يعني ما نعاودوش ان شاء الله نرميوها. هكذا نعطيكم بعض الافكار طبعا الا ما كنتوش كتعرفوهم، ونتمنى انكم تستافدوا معايا وحتى تفيدوني من خلال تعاليقكم، من خلال حتى ارائكم في لي كومونتير. فشكرا لكم بزاف بزاف. طبعا الا عجبكم الفيديو ما تنساوش تعملوا لايك والاشتراك وتفعيل الجرس باش توصلوا بكل جديد. يلا نبداو الفيديو. المهم كما كتشوفوا معايا، غنبداو اول حاجه بالخبز ديالنا اللي غادي نحتاجوا لها زلافه ديال دقيق القمح الكامل، وزلافه ديال دقيق القمح الصلب اللي هو الفينو، وزلافه ديال الدقيق الرطب اللي هو الفرص اللي كنعملوا به الحلويات. هنا غادي نحتاجوا معلقه ديال السكر الخشن، معلقه ديال الخميره الفوريه او حسب درجه الحراره عندكم، يعني حسب البلاد اللي نتوما فيها. غادي نحتاجوا 2 معالق ديال الزيت، ممكن تستخدموا زيت الزيتون او زيت المائده، وواحد شويه ديال الملحه. هنا هاد الخبز هادي غادي تشوفوها ساهله بزاف بزاف، غادي تعجنوها غير خفيفه يعني، وغتجينا بحال هادوك ديال اللي كيتباعوا في الباتسري منفوشه واخا تخليها يعني غير في الكوزينه بلا ما تدخلها المجمد، فكتصبر معنا لواحد يومين. هنا غادي نوضع كل شيء. انا غادي نستعمل العجانه، ولكن لا داعي بالنسبه للبنات اللي ما عندهمش، لانها ما غتعركش، يعني هي كتكون خفيفه بزاف. غادي تشوفوها معايا في الفيديو. هنا صافي غنوضع كل شيء في هذاك البول، حيت السر ديال الخبز ديال اللي كنشوفوها وكتعجبنا ديال الزنقه هو انها كتكون خفيفه وكتلصق باليد. صافي كنبقاو نعجنوها بالماء الدافي، كنبقاو نزيدو بشويه بشويه، ولكن العجين كما كنأكد انه يكون خفيف، يعني كيلتصق باليد. هانتوما غادي تشوفوه معايا كيفاش غادي نوريه لكم، يعني كيفاش كيكون هكذا. نتوما غادي تشوفوها دابا، شوفوا كيفاش كيلصق بحال هكذا. وبالنسبه للبنات اللي يعجنوا بيدهم فقط يخدموها بحال السفنج، غير هو العجين كيكون شويه ثقيل على السفنج. صافي هنا دهنت يدي بشويه ديال الزيت كما شفتوا باش ما تلصقليش في يدي. وصافي هنا خليتها تخمر، يعني تقريبا واحد الساعه الا ربع وهي كتخمر. وهاد الطريقه هذه حتى هي كتزيد لها انها تجي يعني منفوشه، تجي خبز خفيفه بزاف. صافي فرغت منها هذاك الهواء، وصافي دابا غادي نشكلها مخبيزات. نتوما بالنسبه لكم اللي بغيتو تعملوا السميده، دابا انا عملت غير دقيق ديال الزرع. بغيتو تعملوا السميده، بغيتو تعملوا يعني هذوك الحبات ديال الشعير او لا اي حاجه بغيتو تعملوها، يعني باش تجيكم على وجه الخبز ديالكم استعملوها. انا فقط استعملت غير دقيق ديال القمح. صافي كتشوفوا بانني غير كنجمعها، كنحاول انني ما نضغطش عليها بزاف باش ما تعاودش تلتصق معايا في يديا. وكتشوفوا بان العجينه خفيفه بزاف بزاف. وصدقوني الا عملتوها بحال هكذا غادي تجيكم واحد الخبز غزاله بزاف، ما يعني ما غتشبعوش منه، وفي نفس الوقت تستغنوا على الشراء ديال الخبز. حتى البنات اللي ما كينجحش معاهم الخبز، يعني بسهوله بزاف، وما كنبقاوش نعجنوا فيها حتى ترطاق وداك الشيء ديال شحال هذا القديم. لا، كنخدموها غير بهذه الطريقه هذه وكتجي غزاله. صافي هنا خليتها غير واحد 5 دقائق ولا هذا باش ترتاح، وعاودت قرصتها وحطيتها في الصينيات ديالها وغادي نخليها تخمر. هنا بالنسبه الى عملتوا هاد الطريقه هذه، فمن الاحسن قرصوها رقيقه، يعني غادي تجيكم كتعطي يعني اللبابه اكثر، او هذيك البطعه ديال الخبز كتعطيها اكثر، كتعلى يعني الخبز كتطلع معنا.
هنا غادي نخلي الخبز ديالي يتخمر وغادي ندوز باش غادي نوجد القشور ديال البرتقال كما كتشوفوا معايا. للاسف تحذف لي واحد المقطع صغير من الفيديو. هاد القشور ديال البرتقال وديال الليمون فانا كنقطعهم وكنزيد لهم الماء والسكر، يعني حسب الا عملتو زلافه ديال البرتقال كتكون معها 2 زلايف ديال الماء وزلافه ديال السكر، نص زلافه عفوا ديال السكر، يعني زلافه ديال القشور في نص زلافه ديال السكر في 2 ديال الماء. وصافي كنحطهم فوق البوطه حتى انهم كيغلاو مزيان، وهذاك الماء اللي كتشوفوه كيعقد كيولي بحال السيرو. صافي كنحيدوهم وكنصفيهم. هذاك السيرو كنحتاجوه يعني كنستعملوه في العصائر في السقي ديال لي طارط في بزاف ديال الحوايج. وحتى هذا البرتقال هذا غادي تشوفوا شنو غادي نعملوا به. غادي نوجدوا به واحد لاباط اللي يمكننا اننا نستعملوها في الكيك ديالنا او في الحلويات بصفه عامه، الملوزات، اي حلوى جات على بالكم ممكن تستعملوا فيها هذا البرتقال وحتى الليمون. بجوج بهم كنعمل معهم نفس الطريقه وكتعطينا يعني واحد النتيجه روعه بزاف. كما كتشوفوا انا هنا غنطحن واحد الكميه باش غادي نوريكم كيفاش كتجي هذيك لاباط. هنا غادي نبقى نطحنها ومن بعد ها هنا كنقرب لكم الكاميرا غادي تشوفوا باللي كيبقاو داك طريفات صغارين ديال القشور معاهم هذيك لاباط اللي هي كريميه. يعني فيما كنبغيو نستعملوا الحلويات اولا كنهزوا غير واحد المعلقه، بصراحه كتعطينا واحد المذاق مركز ديال البرتقال وحتى ديال الحامض. يعني الا جربتوهم فعلا ما غتستغناوش عليهم. كنحتفظ بها انا في المجمد وملي كنبغيها كنجبدها، ولكن واخا تحتفظوا بها يعني في المجمد ما كتجمدش معاكم، يعني كتبقى هكذاك على داك الهيئه ديالها، يعني كتجبدها وصافي بالمعلقه وصافي. وهذا السيرو هذا فغنحتاجو انا في لي طارت ونحتاجوه في بزاف ديال الاستعمالات اخرين طبعا غادي نوريهم لكم من بعد غادي تشوفوهم معايا. يعني هذه واحد الطريقه اللي كتخلي يعني عمري ما بقيتش كنرمي يعني قشور ديال الحامض اولا ديال البرتقال، يعني كل واحد شنو كيسميه لي هو الليمون والبرتقال. وهنا هذا ديال الليمون، هانتوما كتشوفوا هذيك لاباط اللي كيعطينا فيها داك القطع صغارين ديال الليمون. انا كنخليهم الا بغيتو تطحنوا مزيان زيدوا طحنوا اكثر من هكذا تعطيها لكم غير لاباط. والسيرو ديالو حتى هو كيبقى عندي كنحتاجوه في بزاف ديال الوصفات. وصافي وبهكذا في عوض ما نرمي انا هذوك القشور كنستعملوه في بزاف ديال الحاجات. هنا كنوريكم هاد القشور هادو عاود الاخرين كنشفهم. غادي نشاركهم معكم فيديو اخر باش ما يجيش الفيديو طويل. غادي نوريكم حتى هادو شنو كنعمل بهم، يعني كنسم بهم الاتاي ديالنا المغربي وكنعمل بهم بزاف ديال الوصفات وحدين اخرين. دابا ان شاء الله غنشارككم معكم فيديوهات اللي معجه. هنا الخبز ديالي من بعد ما خمرات صافي غادي ندوز نطيبها الطياب العادي. بالنسبه للبنات اللي ما كتنجحش معاهم الخبز في الفران ديال الضوء اولا الفران ديال تركيا كيف ما كيقولوا له، فالطريقه سهله، يعني كتشعلوا عليه من الفوق ومن التحت على اعلى درجه وكتدخلوها الطيب. وإلا استعملتوا الطريقه هذه يعني طبقتوها فغتجيكم الخبز كما كتشوفوا حداكم هكذا. وطبعا الا عندكم نتوما شي وصفات شاركوهم معنا في التعاليق نستافد منهم انا ويستافدوا منهم حتى البنات. هنا شفتوا الخبز يعني كتجي غزاله بزاف بزاف. كما قلت لكم يعني ما تعاودوش تعركوا وتبقاو ترفدوا لها من الخبز وتبقاو تقولوا يعني ما كتنجحش معنا ولا شي حاجه. صافي البنات هنايا غادي نقطعها انا وكنخبعها. وهنا حتى الخبز الكارم او الخبز اليابس حتى هو ما كنسيبوش، يعني حتى هو كنعاود الاستعمال ديالو خصوصا دابا ما جا رمضان. يعني كنستعملوا بزاف ديال الوصفات اللي كنحتاجوا فيها داك الخبز الناشف سواء لي كريب اولا يعني نقليو به الحوت نعملوا به بزاف ديال الحوايج. كما كتشوفوا هذاك الخبز انا كما كنرميش، يعني كل مره كنبقى نجمع فيما يكون الفران طافي كندخل له يعني سخون وطافي كندخل له هذاك الخبز وكنخليه يعني حتى كينشف معايا. كينشف مزيان مزيان. هنا غير لقطه عودات مهم حتى كينشف معايا هذاك الخبز مزيان، يعني كنبقى غير كل مره كنضيف الخبز ما كيغمال ما حتى حاجه. لان الا شعلتو الفران على غير على 3 ايام يعني كل 3 ايام يعني شعلتو فيه الفران وطفيتو وخليتو هذاك الخبز فهو كي يعني بحال كينشف من هذاك الماء. ومن بعد كنطحنو وكنحتفظ به يعني غير في المطبخ ديالي عادي في البلاكار ما كيوقع له حتى حاجه لانه كيكون صافي نشف مزيان وهكذا ما كيوقع له حتى شي حاجه. صافي كنطحنو كله كل مره كنبقى نوجد وكتجمع عندي واحد الكميه اللي هي كبيره ما كنحتاجش انني نشري لا شابلوغ. هنا واحد الاضافه بسيطه انكم الا بغيتو يجي منسم بالاعشاب فزيدوا له المعدنوس الناشف اللي هو البقدونس وزيدوا له حتى الثوم بودره وصافي كنطحنو بحال هكذا كيما شفتوا.
وهنا كنبقى نغربل فيه باش تجيني هذيك الخبز هذيك تجيني بحال الدقيق، كتهود عفوا رطبه بزاف بزاف بزاف، وكتجي بحال اللي كتباع تماما. صافي غادي نستمر بحال هكذا حتى كنطحن داك الخبز ديالي كله، وصافي هادشي اللي كاين. وهكذا غادي نكون شاركت معكم هاد النهار هذا ديالي كيفاش داز كامل، شنو وجدت فيه، وحتى هاد الافكار هادو نتمنى انهم يفيدوكم، نتمنى انكم يعني تستغلوا بحال هكذا الاشياء احسن ما ترميوها. وطبعا الى عجبكم الفيديو ما تنساوش تعملوا له لايك وتبارطاجيوه مع الناس او حبابكم او صحابكم اللي كتبغيوهم انهم يستافدوا معكم. وصافي حتى الى عندكم شي افكار اخرى خليوها لي في صندوق الوصف. وهنا ما بقى لي الا نقول لكم السلام عليكم، ونتلاقاو في فيديو مقبل ان شاء الله. وشكرا على المشاهدة. السلام عليكم.